اليوم شاحنين 24,000 شدة، ونفتح على package السكار جديد. طبعا اليوم نزل حديث يعني. بسم الله. شوفوا ال package حلو لطيف خفيف. هنا عرض المكافآت. أول شي هاي البدلة الذهبية، هاي البدلة، ويانا هاي البدلة الذهبية قصدي mythic. هذا الشعر ما ادري شلونه، قناع، وبدلة ثانية القناع مالته. وهاي السيارة همي حلوة، عندنا هاي تنزل بيها مثل مظلة. إذا احنا عندنا سيارة ما نحتاجها، وثلاث رقصات. هاي ثلاث رقصات، هاي أول وحدة وهاي ثاني وحدة. ما شاء الله كلهم كارتات، كلهم ساحرين يلعبون الكارتات. وهاي مين؟ وهاي السكار الأسطورية، يعني سكار ما أحكي لكم عليها شباب، أسطورية. هسه هروح شوف هاي السكار، هاي الشكل مظهر الأساسي. هذا السن هذا يجي متكتلة على أول شي. هاي شكله متقدم، أحلى شي بيها والله. الكمية شباب، الكمية أسطوري يعني بالنسبة لي، يعني تستاهل نطورها. كمية تأثير ضرر، هاي ترى تعمل مثلثات، يعني تأثيرها حلو. هذا الشكل النهائي والصندوق مالتها، ايدين طالعة من حفرة مدري شنو ومربعات. شباب واكو هاي النيد. شباب احنا ليش نفتح عليها؟ نحصل هاي السيارة، احنا نريد نحصله، يعني ان شاء الله نحصله. هاي السيارة، السكار والنيد، وبلكي الله يطلع لنا mythic هاي مثلا، ليش لا؟ بس يعني اللي نريده هاي ثلاثة. شباب ترى اذا نحصل السكار ونطورها الكمزج، هاي النيد قصدي يصير همين كمزج يا شباب، يصير نفس كمزج مالت السكار. الجوائز. ايه شباب، يعني شحنا 24,000 شدة، اعطونا هاي الجوائز. أول شي 60 شدة، هاي مقبلات، مو هاي حزمة، خلينا نفتحها. هاي النيد الصغيرة. اها. اصبر اصبر. هاي 220 شدة حلوين. هاي هنا اثنين، هاي البستالات الحمراء 600 شدة. وعندنا هاي هاي شباب. اوه حلوة. دور لا، هاي العيون المتابعين، هاي العيون المتابعين. تمام، بسم الله. 2400 شدة اللخ. وش قد أكثر شيء؟ أكثر شيء شباب، أقل شيء شوف، أقل شيء 1200، 1800، 2400، 3000، 400، 4800، 6000. ما يهمني آخذ مثل الحلوة حلوين. يلا روح. عندنا 29,000 شدة، ما شاء الله شباب، قول ما شاء الله. شوف أنا ما نحصلها، عندنا 30,000 شدة، يعني لازم نحصلها هاي. يلا يلا أول فتحة يا رب. هاي العيوني، أول فتحة العيوني. يلا جيب لنا شيء أسطوري. شوفنا حظك. حلو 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 حلو. با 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 با. شنو؟ حصلنا الشعبية وهاي الصغيرة. والله شعبية. يلا ما شاء الله ما شاء الله. نوري. يلا شباب. هاي العيوني. هاي العيوني يسار. هاي أسطورية يعني والله. ماكو شنو بس كلها كارتات، كارتات نعبيهن. شباب العيونكم، هاي العيونكم. ماكو شي. يلا شباب، هاي العيون الناس سوت لايكات، العيون الناس سوت لايكات. بسم الله. يلا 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 ماكو شي. هم شعبية وهاي. يلا، هاي العيون متابعيني على اليوتيوب. هاي عيوني متابعين على اليوتيوب. شنو ماكو شي، كلها شعبية. وهاي متلير صغير، هاي عندنا 8، نقدر كل شوي نجمع عندنا متلير. ايه. لا بالحظ، العيون الناس تسوي شيرات، العيون الناس تسوي شيرات. نشوف، بسم الله بسم الله، يلا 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 يلا. طاوة، حصلنا طاوة حلوة، رحاب السماء. ها؟ مو بعد قوت. لا شعبية. ايوه، حصلنا هاي المواد. يلا حلو، صعدنا 10. يلا العيون متابعين على الفيس. ايه، العيون المتابعين على الفيس. شوفونا متابعين الفيس 22 وردة، 22,000 وردة. ما فيش حاجة ولا حاجة. هاي ال SCAR يا عم، هاي خرافة شباب. احنا بس عندنا 3. ذخرة 1 2 3. العيون مسخة، العيون على ليث محسن وعباس الركابي، لعيونكم ثلاثتكم. يلا شوفون. يلا بسم الله. هاي teamwork يسموه. بوم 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 بوم، شعبية وهم من هاي المواد. الله وين خدي؟ هي هاي كل ساعة على الراس. يلا شباب بسم الله، يلا يلا يا شباب، نسيت نقول لكم اذا افتح 200 فتحة، مو يعني 20 فتحة، نقدر نحصل شيء من هذه الاشياء. لو بدلة مثلا ذهبية، ال SCAR. ها؟ ند موجودة؟ لا بس اكو ال SCAR موجودة. احنا بس هاي وهاي. ايه يعني اذا نحصل نفتح 200 فتحة. بسم الله. ليش هيك محسن؟ شنو ما عندك حظ؟ يلا 600 العيونية. هاي علي، هاي لازم نحصل شيء. ايه يعني كلها كارتات. ها؟ كلها كارتات يعني. لازم نحصل. بيض. قلت لك. نعم فوق 40 طبعا. لا شو نسوي احنا؟ هنا نشيل skin SCAR، نقول احنا ما عندنا SCAR، عندنا هذا مجاني. احنا ما عندنا SCAR، نريد SCAR. صح شباب مو صح؟ العيون كيسر، شوفنا حظك يا اكيد يعني مبين يطلع لك شيء. ها مو قلت لك بعيوني يطلع لك شيء؟ يلا العيون اللي مسوينا لايكات على اليوتيوب. ايه خذها عبالي والله بدله. اي والله بس يلا عقل مثلك، حصل مثلك. هاي بحظ قصي الحسين، حسين علي عادل و عبوسي. هاي عيونكم ثلاثتكم. يلا ما فيش اي حاجة يا زلمة. تبي skip. يلا بحظ المتابعين على الانستغرام، على الانستا، لحظكم متابعين الانستا، شوفونا حظكم متابعين الانستا. حلو مثلك. هاي الحظ كاظم علي احمد ومحمد حكمت. يلا كاظم علي احمد ومحمد حكمت، هاي حظكم يا اساطير. بسم الله البدله. حلو قد الرقصه، اول رقصه جواب الحمد. يلا العيون متابعين على التيك توك شوفونا. يلا نيدة. حلو حلو حلوة. نيتين. شنو ايش قد صار؟ نيتين صار 15 شلون؟ عطنا نيتين حظ. يلا عادي. سلام احمد. طلعنا 2 من 3. يبي كجال وصفة يا ابوي. يلا بحظي. حظ الاسطورة مسك. يلا هسه لعيوني. انا بعد ما افتح باكجات بحظي. ايه اعتزل. لا ما اعتزل، فتح الباكجات بحظي والله. ايه اعتزل. لك عاش مو شو. العيون رائد اموري واحمد عباس. رائد اموري واحمد عباس. يلا هاي لعيونكم. ها خلينا نفتحهم بالنهاية. نفتح بالنهاية لو هسه. عوف بالنهاية. بالنهاية. ايه يا هاي ساعدني اياها. شوف اذا نفتح هسه. نفتحها، مو راح تتجدد؟ إيه. ليش ما نفتحهن؟ عادي نفتحهم بالنهاية واحدة واحدة. شلون ليس يعني هسه اذا تصير 400 احنا نقدر نفتح مرتين؟ ايه. صدق؟ والله لا، هسه مو 201 من 200. اه، هاي زين. يلا نفتح واحد واحد. يلا. مثلا هاي. هسه بحظ عبوسي. بحظ الناس اللي مسوين شيرات مالت اللخ، حظ الناس اللي مسوين شيرات. يلا. ما فيش. 12,000 طلعنا يعني تقريبا كل شيء نريده. ها؟ 12,000 طلعنا تقريبا كل شيء. يلا يا شباب. هو احنا شو نريد؟ بس بقت لنا السيارة. عيون الناس الجاية هسه بالبث الجاية الجدد. الو ساكا، سالم بن علي، وحيدر زياد، فتحة ثلاثية الأبعاد. شوف. ايش؟ يلا. شوف، ثلاثة، شوف، طلعنا ثلاثة، شوف. نقدر ناخذ 3 مليارات. ايه حلو، نجمعهم بالنهاية. يلا لعيون like على اليوتيوب. ايه، بسم الله، يلا، فشي منا سيارة، بدلة، اي شيء بالعالم. الاوزي حلوة، بس انا عندنا اوزي تطور، عندنا ثلاث اوزيات تطور. okay، مسوي لنا مشاركة على اليوتيوب. ايه، مسوي لنا مشاركة. مسك افتح. بسم الله، حلو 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 حلو. حلو المظلة. ايه شباب، يلا. المشاركات على الانستا. لا، العيون الناس اللي متابعينا على اليوتيوب. يلا. ماكو. شي ماكت. اي، نكسر هذا بهذا ال package. يلا، هاي الحيوني العيوني علينا ودي نطاول. يلا خلينا نشوف انا شو اطلع لك. هاي العيون يسار. يلا العيون. وين يصير الحظ هنا؟ ماكو شي. هاي العيون، هاي العيون الناس اللي مسوتنا لايكات على الانستا. يلا هسه. يلا، هذه عيوني 22,000 فردة بالفيسبوك. حلو. حلو. وهاي قطعة القطعة واحدة. جوا همين. هنا هي من القطعة. يمكن شباب كسرنا الحظ. هسه نرجع هناك راح يطلع كل شيء. امسح تعليقه. يلا شوفوا شباب، كسرنا الحظ هنا. نجي هنا، يا ويلي، نروح هنا. ايش باقي لنا؟ باقي لنا هاي نسوي شي. يلا. شركات. تيجي تقول بحظ ايسر. يلا. طلع لنا كل شيء. أوه. شوف. وش الطريق؟ شباب، هاي الكارتات تكفينا كلنا. ها؟ هاي تكفينا كلنا الكارتات. احنا هاي الكارتات ما نقدر نشتري بيها ولا شيء. نقدر ما نشتري منها هاي. لكم بس. اي، انا صغار بس. لا، احنا بس نقدر الأطفال. نشتري 3 مليارات ناخذ قليل. هاي هي بقى. هاي لازم احنا نكمل في التفتيحات على مود هاي الصندوق راح نكمل تفتيح. ليش؟ ها؟ ليش؟ الصندوق هذا نفتح مرتين. يعني خلينا نفتح بالنهاية بقى. ايه، هو ايه. تمام شباب، يلا العيون من نفتح الصندوق اللي لسه ما تلحظ. يلا. شرفكم. شنو هاي؟ لا، قبل شو تفتيحه؟ هاي هالقد ترى اصلا ما تنشاف. شرفكم، كل عم كل الاشياء تعطونا هاي. لا. قد بقى لنا على الفتحة؟ 13 فتحة. ايه. قبل هيك ما ادري. حتى انا والله. يلا عاد شنو؟ إيه، بحاب ريلا ساكا، ريلا ساكا ومحمد حكمت. يلا. ريلا ساكا ومحمد حكمت. ماكو بيع. بل شوي شوي نبدلها. يلا شباب. ايه، بس هاي. يلا، الحظي حظ أسامة وأيسر. يلا، هذي حظ أسامة وأيسر، ثلاثية على بعض. ايش يطلع؟ ماكو شي. يلا شباب، لازم يعني لازم. اظن حظكم. لازم يطلع شي، هذا مستحيل يعني. يلا بدون skip، بدون skip. حاضر. ويا skip. ها، هذا ويا skip. ايه. ويا skip، حضر جيجي بعد جيجي بعد مقطع. أول أنا بحساب 20,000 بالقوة طلعت ال M4 الثلجي، ال M4 الثلجي هذه بالقوة تطلع. ثلجي ما شاء الله. ايه يعني relax، اسمك relax عبي، relax. يلا شباب، الحظ relax، قصدي محمد البطش، حسين فضل الشمري و أسامة. حسين، لا، وحسين، ايه. يلا. يلا بسم الله، بدون skip، بدون skip، خرب منك وش يعني. كيف؟ بس انا اعطيك خراب. شوف عشان نقول شو نقول في ذاك قلنا هاي اقوى، هاي احسن وافخم لبسه بالعالم، ماكو احسن منها. حتطلع لنا هي، شوف شوف شوف. شو طلع لنا؟ ما طلعنا. عمي انا خل اسوي لك خرافه. خرافة. هاي تلبس هاي. نعم. هاي هنا. ال SCAR هاي راح تفتح. لا، مو 60. العيون ايسر وشوف. بسم الله، شو يطلع لنا يسار؟ يطلع لنا، شو يطلع لنا؟ ماكو شيء. جيبي هاي، ايه جيبي البهجة كاذبة. والله انت هذا بك كذاب، هذا بك انت. ايوه. بفتح انا اصلا احبها. الحال مرتضى وفي. مرتضى وفي. مرتضى وفي، انت وفي. شوف هاي الحظ، العراق، العراق العظيم، هذا بحظك. يلا لازم تعطينا شيء يعني. عندنا حلوة ذهبية. ذهبية. الراس الذهبي. تعال يا شباب، هاي فضل الشمري واحمد عباس. اعتقد سكالو، لا ايه طلعت لي، لا اي مكان طلع لنا مظلة حلوة. هذا وقت الحقيقة، سوف نفتح هذا بكري على اليسار، ايسر افتح بحظ المتابعين على الفيسبوك. لا، المتابعين على الفيسبوك. قبل غمض عيونك. نطور ال SCAR هو هسه مبدئيا اريد احنا نطور ال SCAR. هاي اول في التفتيحة. level 2. تطويره شنو نقدر نسوي؟ تكون متقدم. level 3. ثم على الإقصاء. يا لبيه، تأثير، وين تقدر تسوي تأثير؟ تأثير سوي. هذا تأثير. حلو. حلو حلو. نعم، أحصل عليه. شنو هاي؟ بعد ما عندنا، هاي تحاول شكلها. ما عندنا. اصلا ما تفيدنا. ها شلون نحصله هذا؟ لازم نحصل اول شيء الليل، شوفني يلا نحصله. بدلة. ايه لازم نحصل بدلة mythic. ايه. ايه. زين مسك، اصبر هذا شنو؟ البدلة. خوذة والبدلة والسيارة. وهنا هو بس خذ البدلة، سيارة وال shotgun. ايه. هاي اطلع يعني طلع. ان شاء الله ان شاء الله. يلا بدلة اطلع. شوف شوف شوف، راقب راقب راقب. هاي حظي، راقب راقب. وين؟ راقب، هذا شيء يطلع، راقب. ايه حلو حلو. راقب يا عزيزي مراقب. حلو. تفتح تقول الحظي، راقب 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 راقب. مو هاي، مو هاي، شوف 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 شوف، ما يطلع فيه حظ اسطوري يعني. يعني حتى ال shot ما طلعها. زلمة محمد منولنا. يلا شباب، هاي عيون الناس سووا الشيرات، كفو على 300 share، كفو. عيون الناس سووا الشيرات. راقب راقب، النيدة يطلع لنا 15، انا 900 ضبط. فتحة. هاي العيون الناس مسوين لايكات، الحمد لله. ماكو بس تعال هنا شباب، هاي هاي بالله، هاي العيوني اني وانت ومتابعين الفيس، اليوتيوب، الانستغرام والتيك توك. يا رب يا رب تطلع لنا يا رب، بس انت تطلع مو غمض عيونك. حلو. حلوة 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 حلوة. شو؟ ما تقدر تسوي شيء؟ شباب ناخذ البدلة وبسم الله. بدلة ذهبية سوف تنضم الى المخزون مالته. يلا. يلا يلا شباب، هسه تدبير، نحن نشتري shotgun ما راح نستخدمه. يعني والله لا عزاها shotgun، يلا. تشتري؟ ليش لا؟ هسه شنو هاي اوفي؟ هسه تعال تعال جوا. نعم. ايه هو لك اشتري كله، يلا. ال SCAR راح شو يصير بيها؟ هاي حطوا الشكل الثاني. الشكل الثاني. ايه يلا. حلو. زائد اطار ذهبي. ايه زائد. هاي. ايه سيارة، احنا عندنا سيارة، ايه هالشكل الثاني السيارة. والله هاي همين. طيارة حلوة تلمع. بجزء واحد، ها شنو؟ مهرجان القضاء الفضاء. شوف اللوبي شباب، ها شوف اللوبي. لوبي mythic. ها يا ويلي، والله اسطوري، رهيب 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 يعني.